قلت لي كنت تخمم بطريقة خايبة شويه، ايش معناها؟ ايش تقصد؟ ايش خممت؟ ايه، خممت وقتها، قلت انا من الجنوب، ما يحبوش معناتها، جاي من مدنين. مش صحيح. اي، انا وقتها période هيك شبيك انت رابحين واحد بلاش ويزفر عليك الجمهور وانت اللي ماركيت، تعاود تماركي الثاني، فهمت؟ سامحني، تعاود تماركي الثاني وزيد الجمهور يزفر عليك، الستاد كامل يزفر عليك، شو تحس انت؟ هبلت هبلت. انا في ال mi-temps، ما نكذبش عليك، في ال mi-temps مشيت l'entraîneur قلت له وقتها مارشون، قلت له خرجني، قلت له انا نفسيني ما عادش نجم نكمل الماتش، فهمت؟ قلت له ما نجمش. خرجت وقتها؟ ما خرجت، كملت الماتش، هو يا ريت وخرجني وقتها. فهمت؟ زادت صار، نسيت انا، زدت وقتها صار تجنج اكثر وقتها. لا، فقدت معناتها، ما عادش مركز على الماتش، جوني des occasions معناتها ساهلين برشا، جيت كلهم على جنب، معناتها ça y est، مش ما عادش مركز على الماتش، اعطيني وقت في الماتش ونروح. نروح، فهمت؟ اكثر حاجة وجعتك شنو هي؟ اكثر كلمة مثلا وجعتك سمعتها شنو هي بالضبط عصام؟ لا، تصفير. فهمت؟ كان بالله شوف، هي يصير فما عباد تزفر، كان جاو اربع من الناس، groupe صغير يزفر، normal تتعدى، معناتها فما joueur ما زفرش عليه، فهمت؟ اما كي يبدا ستاد كامل يزفر عليك توجع. النقد ديما فما برشا نقد لعصام، اكثر حاجة وجعتك شنو هي عصام؟ كلمة تقالت ولا حاجة سمعتها، message جاك ولا قالوا لك حاجه؟ لا لا ولا انا شوف، اي حاجة توصلنا ناخذها positif، فهمت؟ بالعكس، نزيد نصلح بها روحي، ما فهمت، ما يقلقنيش. كلمة مزهار مثلا؟ لا بالعكس، normal، ما تقلقنيش، نقول لهم عادي مزهار يا اخي، attaquant كيفاش تحبوه؟ attaquant تحبوه مش مزهار؟ صحيح. اعطوني. حس ما كان فما. معناتها انا مزهار، ما عادش فما باش نسمي لك attaquant انزاغي. علي. لا، باش نحكي باش نخرج انزاغي، تقولي لي زاد انزاغي مزهار، راك تشوف البونتوات الكل تلقاه. فماش حاجه، فماش حاجه. فماش، يا attaquant يعرف يقف يبلاص يروح، فهمت؟ فما attaquant خباثه، فهمت؟ خباثه، فهمت؟ اي، تعرف وين تقف زاد. تعرف وين تقف، تعرف من بلاصي روحك، تعرف وين تطلب الكوره، تعرف كيفاش تتحرك، فهمت؟ مش سهلة راه. وانا الحمد لله تعلمت معناتها في انا صغير، لعبت مع جوارات تعلمت منهم برشا حاجات، سواء في l'équipe nationale. ما كانش فما reconnaissance ليك عصام رغم اللي عطيته l'équipe nationale؟ شنو؟ تحس ما كانش فما reconnaissance ليك رغم اللي عطيته l'équipe nationale؟ حسيتها في الاخر. متغش شوية على التوانسه؟ لا، مش عليه باش نتغشش، normal، ما حسيتها على l'équipe nationale كيفاش معناتها طريقه التخرج نتاعي كانت بالطريقة هيك، فهمت؟ كنت تمنيتها تكون ما خير، فهمت؟ اما لا غالب، فهمت؟ يقول زاد تسجل ماتشات ساهلين. لا، ماركيت في برشا ماتشات، علاه فما ماتشات. نوصلك في الكلام اللي قاعد تقال عليك، مش رايي انا معناها. لا لا، فما برشا ماتشات لعبناهم صعاب وماركيت فيهم، علاش؟ هل صحيح انه في وقت من الاوقات كنت مسيطر على ال vestiaire تاع l'équipe nationale؟ لا. وبلبولي مثلا وراقد وفما كلام على كلونات وقتها وشكون يجي وشكون ما يجيش. شوف، في l'équipe nationale. سمعتوا اكيد الكلام هذا. لا لا، شوف، في l'équipe nationale، سواء في ال période نتاعي اني بتاعنا احنا، ولا ال période اللي قبلنا، ولا ال période هذه الجديده، ولا اللي بعدها، ولا اللي بعدها، jamais تلقى clan في l'équipe nationale، راهم يكذبوا عليكم. لا عصام، عصام، برشا اللاعبيه قالوها 94 ما كانش فما كلونات. لا، هيك ما نعرفش، انا مش نحكي لك اللي خطت عليهم انا. تحكي علي عشتو انت. نحكي انا عشتو انا، فهمت؟ jamais تلقى clan ولا groupe هكا عامل groupe هيك مع هيك هيك. ما كانش فما تمجريه مثلا وولاد البلاد؟ لا، هيك عندنا مع التلقاهم، c'est normal، كل واحد période، فما في ال période خلطت عليها انا، فما معناتها تاع رجولي، ما عندنا وقت برشا des joueurs معناتها étrangers يلعبوا في فرنسا، تلقاهم c'est normal عندهم جوهم وحدهم. مش انت واحد جو mentalité française وواحد جيت تحطه مع واحد، ما فهمت؟ كل واحد وجو، ما فماش. شوف. خذها قاعدة في l'équipe nationale، فما jamais انا اللي خطت عليهم اني تلقاهم معناتها عاملين des groupes ولا هكا يحكم في ال vestiaire، jamais. عندنا فما des capitaines d'équipe، فهمت؟ فما c'est normal، فما l'entraîneur، فما مسؤولين، فهمت؟ وفما capitaine d'équipe وهو اللي gère معناتها le groupe كامل هكا، فهمت؟